وسهلا فيكم بمطبخ نورة حول العالم. رجعت لكم بوصفة كتير لذيذة اللي هي برياني الدجاج، بتمنى تعجبكم. شايفين منظرها قديش بشهي، شايفين الرز كيف مفلفل وكتير كتير بتشهي. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. ويلا نشوف المكونات. عندي فروجة كاملة نزعت عنها الجلد وعم بقطعها بهذا الشكل. هلا فيكم تستخدموا اي قطع فروج، ممكن بس بوز فروج، ممكن فخاد كاملة، ممكن صدر فروج. انا حبيت استخدم فروجة كاملة لحتى تعطيني نكهات طيبة. مثل ما شايفين انا هيك عم بقسمها، وهيك بكون تقريبا قسمتها كلياتها. القطع بشكل اختياري، مثل ما شايفين هيك القطع عندي اياها. هلا خلونا نشوف التوابل. عندي ملعقة صغيرة كمون وفلفل أحمر وكركم وبابريكا وملح، زنجبيل، فلفل أسود، كمون، ونص ملعقة قرفة. وعندي 4 فصوص ثوم، وكمان ملعقة كبيرة زنجبيل أخضر يعني تازة. وعندي 3/4 كوب لبن اليوغرت، و3 معالق زيت نباتي، ونصف كاسة مي. هحطهم بهذا الوعاء لحتى اعملهم بالبلندر. ومثل ما شايفين عم بحط الثوم والزنجبيل. هلا اذا بدكم انتم خلطوهم على ايدكم وبشروا الثوم والزنجبيل كمان بيصير. هيك عم بحط التوابل، وهلا هيك عم بحط اللبن. اول شي رح اضيف الزيت النباتي، ورح اطحنهم منيح لحتى الزنجبيل والثوم ينهرسوا كتير منيح ويصيروا خليط متجانس. مثل ما شايفين طريقة كتير سهلة وبسيطة. هلأ هيك خلطتهم كلياتهم سوا، وراح احط الفروج بطنجرة اللي بدي اطبخهم فيها، وراح اضيف التبلة، خلطهم شوي لحتى تتغلغل بالفروج. وهلأ بنتركهم تقريبا نص ساعة لساعة يرتاحوا شوي بقلب التبلة، وبعدين بنحطهم على النار على حرارة وسط لمدة من 20 لنص ساعة لحتى يستوي الفروج. وعندي هلأ أنا بصلتين كبار قطعتهم ترانشات بهذا الشكل، وراح أحطهم بزيت غزير وأقليهم لحتى يتحمروا منيح مثل ما شايفين. عندي هيك تحمر البصل. هرفعه على صحن وحطه جانبا لحتى استخدمه بتطبيق البرياني. هلأ بالنسبة للرز عندي مكعب زبدة، عود قرفة، ورقتين غار، وعندي 3 حبات هيل، و3 حبات هيل أسود أو بقولوله الهيل الهندي، وحبتين ل3 قرنفل من مسامير قرنفل، وملعقة كبيرة ملح. راح احطهم ويغلوا، ومتى ما غلوا راح اضيف كوب ونص من الرز البسمتي المغسول منيح ومصفى، يعني لحتى تطلع المي منه صافية تماما. فيكن تستخدموا اي نوع رز، فيكن ابو كاس او الشعلان، المهم انه تكون حبة طويلة. مثل ما شايفين هلا راح اضيفه فوق المي واتركهم يغلوا لمدة 4 دقايق فقط. وهيك الرز استوى تقريبا 3/4 استواء. راح نصفيه منيح ونحطه على جنب. وبنيجي للفروج مثل ما شايفين هيك استوى. رح استخدم كزبرة خضراء ونعناع اخضر، بتعطي نكهة كتير كتير طيبة. وعندي هذا البصل اللي قليته من شوي، رح احط شوية من الكزبرة والنعناع، بتعطي ريحة كتير طيبة. ورح اضيف طبقة من الرز، وبعدين رح احط بصل اللي قليته، ورح احط النعناع وكزبرة شوي، ورح ارجع اضيف الرز كلياته اللي باقي عندي. ما تكبسوا كتير على الرز لحتى ما ينخبص. وهلأ راح احط ملعقة من الملون الاحمر وضيفه فوق الرز لحتى يعطي لون حلو، او فيكم اذا عندكم زعفران فبيعطي كمان نكهة طيبة. وراح احط ملعقة زبدة مع كركم ودوبهم، فبيعطوا كمان نكهة طيبة ولون حلو كتير، بيعطي لون اصفر جميل. راح احط طبقة من البصل والنعناع والكزبرة، وراح اسكر الطنجرة واتركها على حرارة منخفضة لمدة تقريبا من 25 ل 30 دقيقة. وهلأ عندي كوب لبن
يوغرت، وعندي نعناع ملعقة كبيرة، وملعقة صغيرة توم مهروس، وملعقة صغيرة ملح، وملعقتين عصير ليمون. هاي الصلصة بتتاكل جنب البرياني. رح أضيف الملح والثوم والنعناع والليمون، عصير الليمون، ورح أخلط منيح، وهيك صار عندي الصلصة جاهزة كتير طيبة، بتتقدم مع البرياني. ومثل ما شايفين رح أزينها بالنعناع. هلأ هيك عندي الرز استوى، مثل ما شايفين طلعوا قديش مفلفل، يا سلام، عن جد بتشهي كتير كتير طيبة. بتمنى تجربوها وتقولوا لي. في منظر الرز كيف مفلفل، يعني الصورة لحالها عم تحكي. مثل ما شايفين رح اسكب بالصحن. هلا اول شي رح اسكب الرز، وبالاخير بيطلع لي الفروج باسفل الطنجرة، فرح يصير على الوجه. هلا في كتير وصفات للبرياني، انا حبيت اقدم لكم اسهل طريقة واطيبها. هلا اذا طلع لكم شي بالرز مثلا مثل حب الهيل والعواد القرفة، فيكم تحطوهم على الدقيق، وفيكم تزينوه بالنعناع او الكزبرة او ممكن بقدونس، وتحطوا له مكسرات، هذا اختيار شخصي. وهيك صار عنا اياها جاهزة. شايفين الفروج كيف منهنه، يا سلام، غير شكل. مو لانه انا اللي عملتها، بس عن جد لانه طريقة كتير طيبة ولذيذة، والرز مفلفل تمام مثل الجاهز تماما، وعن جد اطيب، يعني اطيب من الجاهز. وهيك تحطوا صلصة اللبن عليها وبتاكلوا. لا تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب للفيديو، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي. وسلامات.